السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم مره اخرى في قناه انجلش ويز مات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اذا قبل ما نبدا كنعتذر على اللايف، راه درت اللايف وكانت كونيكسيو عليها الضغط بزاف واضطريت باش نوقف داك اللايف، يعني ما كانش طالع داكشي مزيان واضطريت باش نوقفو. داكشي اللي كنا غادي نديرو في اللايف غادي نحاول نديرو على الطابلو، غادي تفهموا افضل. هذه طريقه زوينه احسن نديرو على شكل فيديوهات يكون احسن. اذا باش ما نطولش نبدا. غادي نبداو بالتنس الاول اللي هو البريزنت سيمبل، يعني الحاضر البسيط ولا المضارع البسيط. اوكي، غادي نبداو بالافيرماتيف فورم اللي هي حاله الاثبات، كتكون الجمله مثبته. عندنا الفورم هي هذه، كنديرو السابجيكت اللي هو الفاعل بلاس ذا فيرب زائد الفعل. بالنسبه للفعل مع هي وشي وات كنزيدو اس او لا اي اس على حساب الفعل، يعني مع هي وشي وات كتزيد الاس للفعل. مثلا الا خدينا الفيرب بلاي، غادي نزيدو له مع هي وشي اس، مع هي وشي وات كنزيدو له اس كيولي بلايز. الا خدينا مثلا الفيرب الا خدينا الفيرب جو، كينتهي لنا الفيرب او غادي نزيدو له اي اس. اوكي، اذا عندنا جو كينتهي ب او كنزيدو له اي اس. اذا هذه حاولوا تقلبوا على الطريقه كيفاش كنزيدو الاس والاي اس باش ما نضيعوش الوقت، حاولوا تقلبوا عليها. بالنسبه لكان عندنا اي و يو و وي و ذي، مثلا عندنا الفيرب بلاي مع اي و يو و وي و ذي كيبقى هو كتخليه كما هو، ما كتزيدو لا اس لا والو. صافي، يعني كيبقى الفعل في الحاله العاديه في البيس فورم، الحاله العاديه ديالها. اذا ندوزو نشوفوا النيجاتيف فورم. بالنسبه للنيجاتيف فورم عندنا الفورم هي هذه، يعني حاله النفي او صيغه النفي. الفورم هي هذه ولا الصيغه، نديرو subject الفاعل بلاس the auxiliary verb do or does. هنايا راه نسيت not، يعني لا نيغاسيون خصني نديرها هنايا بلاس not، خص تكون هنايا بلاس not، عاد يكون بلاس the verb. اوكي، هذه هي الفورم، كيف قلنا في النيجاتيف فورم كنديرو subject بلاس do or does، يعني الاكزولاري فيرب بلاس not، باش دير النيغاسيون كتزيد not بلاس the verb. اذا بالنسبه لدو كنديروها مع I و you و we و they، وبالنسبه لداز كنديروها مع he و she و it third person singular. صافي، بالنسبه لهذا الفعل اللي كيكون هنا ما كيتصرفش، كيبقى في الحاله العاديه. مثلا غادي نقولوا I don't play football. اوكي، او الا كانت هي غادي نقولوا he doesn't، غتولي لنا he doesn't play football. بالنسبه ل doesn't هي الشورت فورم ديال بالنسبه انا نعطيكم الشورت فورم باش تفهموا هادشي، راه ما عنديش فين نكتب. هنايا بالنسبه لدو هذه هي الشورت فورم ديال هذه، يعني الا كانت عندك do not، عفوا الا كانت عندك do not هذه هي الشورت فورم ديالها don't، والا كانت عندك doesn't يعني doesn't غادي تكون هنايا does not. عفوا does not، هذه does not الشورت فورم ديالها doesn't، كنحيدو داك هذا كنديرو الابوستروفي. اوكي، ندوزو دابا نشوفو الحاله ديال الكويشن فورم. بالنسبه للكويشن فورم ولا الانتروغاتيف فورم، يعني حاله الكويشن يعني السؤال، صيغه السؤال. باش كنبداو بدو او لا داز، يعني الاكزولوري كنبداو بالفعل المساعد يا دو ولا داز بلاس السابجيكت زائد الفاعل زائد الفعل ما مصرفش، كيكون في الحاله العاديه في الانفينيتي، وعاد في الاخير كدير الكويشن مارك يعني علامه الاستفهام. بالنسبه لدو كنستعملوها مع I you we they، وبالنسبه لداز كنستخدموها مع he و she و it third person singular. مثلا does غنقولوا does he
play football مثلا. اوكي وكدير علامه استفهام. او لا قلنا بحال هكا الا كانت مثلا غادي نكون مثلا داي غنقولوا do they play football. اوكي اذا هاد الفورمز هادو حاولوا تبحثوا عليهم حيت انا عطيتكم غير الفورم باش ندوزو هادشي راه خصكم تكونوا عارفينو. ندوزو دابا للاستخدامات. فين يمكن لك تستخدم البريزنت سيمبل، يعني اليوسز هما الاستخدامات uses. اوكي بالنسبه للاستخدام الاول كنستخدموها مع الهابيتس. استخدام present simple كنستخدموها مع الهابيتس اللي هما العادات او الروتينز، الروتينات اليوميه، يعني شي repeated actions، يعني شي actions يعني شي افعال كتكرر، شي حاجه اللي كديرها دائما كتكررها. مثلا الا قلنا I go to school every day، دائما كنمشي للمدرسه. او لا John enjoys playing guitar every week، يعني جون كيستمتع بلعب الجيتار كل سيمانه. اوكي هنايا كنستخدموها في الروتين يعني repeated actions. الاستخدام الثاني كنستخدموا البريزنت سيمبل مع scientific facts او لا general truth، يعني كنستخدموه مع الحقائق العلميه ولا الحقائق العامه. مثلا غادي نقولوا for example the earth goes around the sun، يعني الارض تدور حول الشمس. اوكي هذه حقيقه علميه. او لا غادي نقولوا مثلا Muslims pray 5 times a day، يعني المسلمون يصومون المسلمون يصلون 5 مرات في اليوم. هذه حقيقه عامه، كل شيء عارف ان المسلمين خصهم يصليوا 5 مرات في الاسبوع في النهار 5 مرات في اليوم. اوكي ندوزو للاستخدام الثالث كنستخدموها مع permanent situations، يعني المواقف او لا الحالات الدائمه، شي موقف كيكون دائم ولا حالات دائمه. يعني مثلا اذا قلنا I live in Fez، I live in Fez، مثلا كنسكن في فاس، يعني انا غادي ناخذ واحد المده طويله اللي غادي نسكن فيها في فاس. او لا I work in a bank، I work in a bank، يعني كنخدم في واحد في البنكه، يعني غادي ياخذ لي العمل وقت طويل، يعني مده permanent كيعني دائم. اوكي الاستخدام الاخير والرابع، وكاينين استخدامات اخرى مهم هادو ما خصكم تركزوا عليهم. الاستخدام الرابع كنستخدموه في future schedules او لا time tables او لا fixed plans، يعني time tables او لا fixed plans، يعني كنستخدموا على future schedules، يعني شي خط بحال هكا شي جداول اللي غتوقع في الفيوتشر، كتكون داير شي توقيتات وشي وقت اللي كيكون في الفيوتشر. او لا تايم تيبلز يعني جداول ديال الوقت. او لا فيكست بلانز يعني شي خطط اللي دايرها انت غتكون مؤكده، كتكون متاكد منها غادي دير شي خطه موجد ليها باش غادي عندك شي رغبه باش غدير شي حاجه في الفيوتشر. كتستخدم البريزنت سيمبل، يعني كتكون متاكد باللي غدير داك الخطه. مثلا الحاجه الاخيره انا نعطيكم واحد ليكزامبل غتفهموا. مثلا عندنا هنايا كما قلنا واخا غادي نقولوا مثلا فيكست بلانز. فيكست بلانز بالنسبه للخطط هذاك، مثلا نقول لك I go to Fez next week، غادي نمشي لفاس السيمانه الجايه. اوكي او لا I travel to US this month، يعني غادي نسافر للولايات المتحده هذا الشهر هذا. اوكي هنا كنقولوا كندير واحد فيكس، يعني عندي واحد الرغبه غادي نمشي في هذه السيمانه، يعني واجب. اوكي ندوزو دابا نشوفوا الحاجه الاخيره اللي خصكم تعرفوا هي tense indicators. tense indicators اللي كتعني لنا يعني مؤشرات الزمان، يعني واحد المؤشرات اللي كنعرفوا بها اش من زمان خصنا نستخدموا. اوكي يعني كتساعدك هذه باش تعرف الزمن اللي غتستخدم. بالنسبه للحاله الاولى عندنا every، وكيكون موراها واحد الوقت every day every night every week every year etc، يعني كل يوم كل ليله كل ويك كل سنه كل مانث etc. صافي هذه كتعاود يعني شي حاجه اللي كتكرر.
عندنا always هادو adverbs of frequency يعني احوال ترددات او ظروف ترددات. يعني عندنا always اللي كتعني دائما، عندنا usually عادة، often غالبا، sometimes في بعض المرات، rarely نادرا، وعندنا never ابدا، وعندنا on وكيكون موراها واحد days يعني on Mondays, on Fridays, on Saturdays etc. يعني كل ايام الاثنين، كل ايام الجمعه، كل ايام السبت etc. هادو هما اللي خصك تعقل عليهم. هادو لو لقيتيهم يعني في الجمله راه كيخصك تستعمل البريزنت سيمبل. غادي نشوفوا دابا examples. غنعطيكم هنا واحد 3 الجملات كيعبروا لنا على شي 3 ديال الاستخدامات من هنايا مهم على حساب هادشي اللي درنا عليه ديال اليوزز. عندنا الاولى I play football every day. هذه كتعبر على الهابيت، يعني واحد الهابيت، واحد repeated action، يعني كنديرها انا كل اسبوع كنلعب الكره. اوكي، كل اسبوع. اذا نشوفوا المثال الثاني، عندنا water boils at 100 سلسيوس، يعني الماء كيغلي في 100 درجه. اذا هذه حقيقه علميه خصنا نستعملوا معها البريزنت سيمبل. اوكي، بالنسبه للمثال الاخير the train arrives at 5 p.m. يعني القطار غادي يوصل مع الخمسة ديال العشيه. اوكي، هنايا هذه يعني واحد تايم تيبل، يعني واحد تايم تيبل فيوتشر، يعني واحد تايم تيبل، هذا واحد الوقت محدد. يعني التران غادي تجي مع الخمسه، عندها وقت ديالها محدد غادي تجي فيه، وهي غتجي في الفيوتشر ولكن عندها وقت محدد. داكشي علاش كنستعملوا فيوتشر سكيدجولز، يعني واحد الجدول زمني ديال الفيوتشر. اوكي، دابا ندوزو نشوفوا البريزنت كونتينيوس، يعني الحاضر المستمر، شي حاجه اللي مستمره. عندنا الرول هي هذه الصيغه هي هذه ولا القاعده، عندنا الفيرب تو بي كنديروا الفيرب تو بي فعل الكون بلس فيرب اي ان جي عفوا. اذا دابا ندوزو نشوفوا البريزنت كونتينيوس، يعني الحاضر المستمر. عندنا الرول هي هذه القاعده هي هذه، كنديروا الفيرب تو بي كنصرفوا على حساب السبجكت بلس الفيرب بلس اي ان جي، كدير الفعل وكتزيدوا الاي ان جي في الاخير. اذا نشوفوا الافيرماتيف فورم بالنسبه لحالات الاثبات. عندنا الفورم هي هذه الصيغه هي هذه subject، كنبداو بالسبجكت الفاعل بلس is are، هذا التصريف ديال الفيرب تو بي is are بلس فيرب ing زائد الفعل بلس ing. بالنسبه للام كنستخدموها مع I، بالنسبه لإيز كنستخدموها مع هي و شي و ات، بالنسبه للار كنستخدموها مع يو وي و they. يعني الا كان عندك السبجكت اي غتستخدم ام، كان عندك هي شي ات غدير از، كان عندك يو وي ذي غتستخدم ار، وغدير الفيرب بلس اي ان جي. صافي. بالنسبه نعطيكم شي مثال باش تفهموا هذه الخيطه هذه. مثلا I am، بالنسبه للام بحال هكا راه درتي هذه الشورت فورم ديال I am، يعني بلا ما دير داك I am، يعني الا بغيت ديرها ولا ما ديرها، يعني بحال لو قلتي I am ولا am بحال I am explaining the lesson. I'm explaining the lesson، يعني ها انت كدير am مع I وكدير الفيرب explain مزيان explain وكتزيدوا ing. صافي. He is explaining the lesson، they are explaining the lesson and etc. دابا نشوفوا حالة النفي، يعني negative form. بالنسبة للنيجاتيف فورم يعني حالة النفي عندنا كنبداو بالسبجكت plus the auxiliary verb to be، يعني الverb to be كنصرفوه is are plus not. دائما هذه قاعده ملي كتبغي دير نيجاتيف تزيد not plus not plus verb ing. مثلا غنقولوا I
I'm not speaking Arabic أو French. I'm not speaking French right now. أنا ما كنهضرش اللغة الفرنسية دابا في هذه الحالة هذه. أوكي؟ إذا دابا ندوزو نشوفوا حالة السؤال يعني question form. عندنا كنبداو بالauxiliary verb اللي هو الفعل to be. كنديرو كنبداو بها ولا is ولا are، ومن بعدها كيجي السبجect بلاس verb ing، وعاد كتكون شي معلومات اضافيه اخرى من غير انا عطيتكم غير حد الفيرب. دابا مثلا غادي نقولوا هنا ما كنستخدموش داك الشورت فورم، هنايا كتخلي الام كما هي، ما كديرش داك منفصل. كنقولوا لها حنايا الابوستروف ما كديرش، ما ديرش بحال هكا، هادي راه ما كايناش، كتخليها am I explaining مثلا am I explaining the lesson right now؟ واش راني كنشرح الدرس دابا؟ اوكي. دابا ندوزو نشوفو اليوزز الاستخدامات فين نستخدمو البريزنت كونتينيوس. بالنسبه للبريزنت كونتينيوس كنستخدموه actions happening at the time of speaking، يعني كنستخدموه مع الافعال اللي كتوقع وقت الكلام. مثلا بحال انا دابا كنشرح الدرس غادي نقول لكم I am explaining the lesson، او لا انا كنتكلم دابا في هذه الحال كنتكلم في هذا المومنت هذه في هذه اللحظه كنتكلم الانجليش I am speaking English right now. هذه هي الاستخدام الاول كنستخدموه ملي كنكونوا كنتحدثوا على شي حاجه الان، يعني دابا ديك الحاجه واقعه immediately في الحال. اوكي. الاستخدام الثاني كنستخدموها ملي كتكون عندنا temporary situations، العكس ديال الريفيرب ديال present simple. present simple قبيله قلنا permanent situation يعني حالات دائمه، ولكن هنا في present continuous كنستخدموه temporary situations يعني مواقف ولا حالات مؤقته، كتكون غير مؤقته. مثلا غادي نقولوا مثلا بحال نقولوا حنايا مثلا باباك مشى يخدم مثلا واحد بضعه اشهر في لندن مثلا، غادي تقول my father is working in London. my father is working in London يعني الوالد ديالي كيخدم في لندن، يعني غيخدم غير واحد الفتره وغادي يجي بحالته، فهمتي؟ ما غاديش ياخذ مده طويله تمايا في لندن، ما غيبقاش دائما في لندن، يعني غادي ياخذ غير واحد temporary situation، يعني غادي ياخذ واحد temporary situation يعني واحد الوقت مؤقت وغادي يجي بحاله. اوكي. الاستخدام الثالث annoying habits، ودائما كتكون مع always، يعني البريزنت continuous الا استخدمتيه مع always كتكون annoying habits، كتكون واحد العاده اللي مزعجه. اوكي. كتكون واحد العاده اللي مزعجه ما مزياناش. مثلا غادي نقول لكم John is always forgetting his keys in the car، يعني جون دائما كينسى السوارد ديالو في الكار ديالو، يعني في الكار يعني في الطوموبيل. اوكي. هذه annoying habit. او لا مثلا غادي نقولوا احمد is always smoking in front of his family، يعني احمد دائما كيكمي يعني قدام العائله ديالو. اوكي. هادو annoying habits يعني عادات مزعجه. اوكي. هنا كنستعملوا present continuous وكتكون دائما مع always. بالنسبه للاستخدام الاخير هو future plans، كنستخدموها بالنسبه للخطط المستقبليه، كتكون داير شي خطه في المستقبل وكتكون يعني حتى هي مؤكده. يعني بالنسبه مثلا غادي نقول لك I am going to visit my family tomorrow، غادي نمشي نزور الفاميلي ديالي غدا، وكنستعملوها مع going to او لا مثلا I am visiting my family next week، غادي نزور العائله ديالي السيمانه الجايه. هنايا كيكون واحد كنستخدموا واحد المؤشر زمني اللي كيعود على الفيوتشر. ملي كتستخدم البريزنت كونتينيوس خصك دير مع واحد الزمن اللي كيعود على الفيوتشر، باللي راك كتهضر في الفيوتشر، واحد البلان واحد الخطه في الفيوتشر. اوكي. ندوزو نشوفوا تايم انديكيتورز، يعني
مؤشرات اللي كتدلنا على البريزنت كونتينيوس فوقاش تستخدم البريزنت كونتينيوس. اول مؤشر مثلا في الامر، ملي كتامر شي واحد بشي حاجه يعني راك كتهضر معاه في داك اللحظه، يعني في داك المومنت. مثلا ملي غنقول لك لوك غادي نقول لك شوف، يعني شوف انظر، يعني هنايا راه كنهضر معاك في الوقت، يعني في داك الان. مثلا غادي نقول لك كلوز ذا دور، يعني سد الباب، يعني داك الساعه راه كنهضر معاك في يعني مباشره، كتكون في داك الان، في داك المومنت، في داك اللحظه. اوكي، هذا الاستخدام الاول مع الامر. ملي كيكون الامر كنستخدموا معاه present continuous. مع الا لقيتي now شي حاجه اللي now يعني الان، يعني الان، او لا right now حتى هي كتعني الان. at the moment في هذه اللحظه، يعني في اللحظه، او لا at this moment في هذه اللحظه، هذه كتعني في اللحظه او لا في هذه اللحظه at this moment. always وكنستخدموا هذه مع annoying habits، يعني كتكون always كتكون annoying habits. او these days هذه الايام، these days مثلا future، مثلا تقدر تستعمل I will مثلا I am visiting my family these days في هذه الايام هذه. وعندنا for a couple of weeks او لا a couple of months او لا couple of years، يعني لبضعه اسابيع ولا لبضعه اشهر، وكنستخدموها مع temporary situations. مثلا غادي نقول لكم my father is working in London for a couple of weeks. يعني الوالد ديالي كيخدم في لندن لبضعه اشهر او لا لبضعه اسابيع. صافي، يعني هادو هما المؤشرات اللي كيدلوا لنا على البريزنت كونتينيوس فوقاش تستعمل. اذا لقيتي شي مؤشر من هادو خصك تستعمل البريزنت كونتينيوس. ملي غنشوفوا التمارين غتفهموا. دابا نشوفوا الاكزامبلز، الامثله. I am explaining the lesson right now او لا now، يعني انا كنشرح الدرس دابا في الحين. هنا على داكشي علاش استعملت البريزنت كونتينيوس. وهنا عندنا I كنديروا معاها am وكنزيدوا الفيرب ing. بالنسبه للمثال الثاني، علي is working in London for a couple of weeks، يعني علي كيخدم في لندن لبضعة أشهر، يعني عفوا لبضعة أسابيع. a couple of weeks يعني غيخدم غير واحد لبضعة أسابيع وغيرجع بحالته للمغرب، يعني ما غاديش ياخذ temporary situation، يعني موقف دائم ولا حالة دائمة. غادي ياخذ temporary situation يعني مؤقت، داكشي مؤقت. المثال الأخير they are starting piano lessons soon. هنا كنستخدموا حتى soon تقدر تستخدمها مع الفيوتشر، مع باش تعبر على الفيوتشر. قلت لكم قبيله ملي كنستخدموا البريزنت كونتينيوس مع الناس كيكون عندنا واحد التايم اللي كيعود لنا على الفيوتشر، هذا كيعود على الفيوتشر، يعني soon كتعود على الفيوتشر. So عندنا they are starting piano lessons soon، يعني غادي يبداو الدروس ديال تعلم البيانو soon حالا، يعني قريب يبداو. يعني تقدر مثلا غدا ولا مثلا قبل من غدا، المهم حالا soon حالا في وقت قريب. اوكي، ولا بحالكم مثلا نقدر نقول لكم they are starting the piano lessons tomorrow غدا. المهم يكون واحد التايم اللي كيعود لنا على الفيوتشر. دابا ندوزو نشوفوا الباست سيمبل، يعني الماضي البسيط. بالنسبه للافيرماتيف فورم صيغه الاثبات كنديروا subject فاعل بلاس the verb زائد الفعل. بالنسبه للباست سيمبل كيكون عندنا two types of verbs، كيكون عندنا جوج انواع ديال الافعال. عندنا regular verbs اللي هما الافعال المنتظمه وكنزيدوا لها الاي في الاخير وكنلقاو الباست سيمبل. نعطيكم مثال، مثلا لا خدينا الفيرب play، لا خدينا الفيرب play هذا غادي نزيدوا له الاي هذا فعل منتظم، غنزيدوا له غير الاي ونلقاو الباست سيمبل played. تجي الاخر ديال الفيرب وكتزيد الاي played. بالنسبه نشوفوا شي فعل اخر، مثلا الفعل work. بالنسبه للفعل work حتى هو فعل منتظم، اش غادي نديرو؟ غنزيدوا له الاي غيولي لنا worked. اوكي، هادو بالنسبه للريجولار فيربس الافعال المنتظمه. والتايب الاخر هو الافعال غير منتظمه او الافعال الشاذه. هنايا هاد الافعال هادو ما عندهمش شي قاعده، خصك تحفظهم كيتغير. the form of the verb change
هنا درت لكم زائد ايدي وهنا درت لكم تشينج، يعني هادو كيتغير الفورم ديالهم، صيغه الفعل كتغير. مثلا نعطيك مثال، الا خدينا الفيرب سي، غادي يولي لنا الباس ديالو هو سو. اوكي، ناخذ فيرب اخر مثلا الفيرب ايت اللي هو ياكل، كيولي لنا ايت في الباس سيمبل في الماضي. اوكي، سو هنايا كتشوف الايت ما قلناش ايتد ولكن قلنا ايت، كيتغير الفعل. بالنسبه لحاجه اخرى، بالنسبه للسابجيكت اولا البروناونز، الفيرب ما كيتغيرش، كيبقى نفس الفيرب. مثلا الا قلنا اي بلاي يعني اي بلايد في الباست، اولا هي بلايد شي بلايد، اللي قلتي هي بلايد كيبقى نفس الفيرب. مثلا they played كيبقى نفس الفعل دائما. احمد بلايد ما كيتغيرش الفعل. صافي، سو دابا ندوزو نشوفو النيجاتيف فورم، يعني النيجاتيف فورم صيغه النفي. كنبداو بالسابجيكت فاعل، وكنديرو الفيرب دو في الباست اللي هو did، وكنديرو بلاس نوت زائد نوت ديال لا نيغاسيون بلاس ذا فيرب، من بعدا كتزيد الفعل. ندوزو نشوفو دابا الكويستشن فورم، يعني صيغه السؤال. كنبداو بالاكزوليري فيرب did اللي هو الفيرب دو في الباست، وكنديرو السابجيكت من بعدو، وكنديرو الفيرب ولا كاين شي اوبجيكت. المهم دائما هنا كنوصل لكم مع الفيرب، راه ممكن تلقى معلومات اضافيه غتلقى الاوبجيكت ولا كومبليمنت. صافي، انا كنوصل لكم غير حد الفيرب اللي هو يعني هنا فين خصكم تعرفوا، اما المعلومات الاخرين كتبقى هي. في الاخير كتزيد الكويستشن مارك يعني علامه الاستفهام، لانه هذا سؤال. دابا ندوزو نشوفو اليوزز الاستخدامات. الباست سيمبل عنده هذا الاستخدام هو اللي كاين، يعني هذا هو اللي خصكم تعرفوا نتوما. كاينين استخدامات اخرين ولكن بالنسبه للباست سيمبل اللي خصكم تعرفوا نتوما هو هذا الاستخدام هذا. عندنا الباست سيمبل كنستخدموه for actions happened or started and finished in the past، يعني شي حدث او لا اجراء او لا اجراءات ولا احداث اللي كتوقع او لا كتبدا في الباست وكتنتهي لنا في الباست، يعني كتوقع في الباست، كتحدث في الباست وكتنتهي في الباست، ما كتبقاش. مثال نهضروا على الامثله غتفهموا. دابا نشوفوا اخر حاجه اللي هي tense indicators، يعني مؤشرات ديال الزمن. عندنا اول حاجه هي last وكيكون موراها واحد time، last night last week last year etc. صافي، مثل قال last وموراها night week year etc. هاد النقاط مهمه. last شي حاجه كيكون هنايا الباست سيمبل اللي خصك تستعمل. مع before كيجي معاها الباست سيمبل، بالنسبه لبيفور حتى هي كيجي معاها الباست سيمبل. ago اللي كتعني قبل، وكيكون قبل منها شي تايم، يعني شي وقت شي توقيت كيكون قبل منها. مثلا a week ago اسبوع قبل، اولا 10 years ago 10 سنين قبل. اوكي، هنايا كنستخدموا الباست سيمبل. بالنسبه لوين كيجي موراها الباست سيمبل. بالنسبه ليسترداي اللي كتعني لنا البارحه حتى هي كيجي معاها الباست سيمبل. وبالنسبه لان بلاس تايم ان ذا باست كتكون ان وكيكون معاها واحد الزمن اللي في الباست. مثلا كيف ما درت هنايا in 2017 اولا in 2019، يعني في 2017 ولا 2019، يعني 2017 2019 قديمه. اوكي، هنايا كنستعملوا الباست سيمبل. ندوزو نشوفوا ليكزامبلز دابا. بالنسبه ليكزامبلز عندنا المثال الاول I bought a new camera last week. شريت كاميرا جديده السيمانه اللي فاتت، يعني السيمانه اللي دازت. هنايا عندنا last week كيف ما شفتوا هنايا last week. كون كنعطيونا دابا مثال هذا الفيرب هنايا، هذا الفيرب bought اللي هو الفيرب buy في البريزنت، دابا راه مصرف في الباست. كيجيو كيعطيوك في الامتحان الوطني هذا الفيرب هذا كيعطيوه لك بين قوسين ويحطوه لك هنايا، ويجيو يعطيوك هذه الجمله بحال هكا. يعني نتايا مهما شفتي هنايا last week، غير شفتي last week هنايا خصك تمشي ديريكت للباست سيمبل، ما عندكش شي اختيار اخر، خصك تصرف الفيرب في الباست سيمبل.
صافي. هذا هو الطريقه باش كنعرفوا كيفاش نجاوبوا على الازمنه. كنقلبوا على التايم ماركس، شي مؤشرات اللي كتدلنا على داك الزمن اللي غنصرفوا فيه. خصك تعرف انت داك المؤشرات. دابا الا بقيتي لاست ويك خصك تمشي تصرف الفيرب في الباست سيمبل. بالنسبه للبوت هذا irregular verbs، هو الفيرب باي. صافي، هذا هو الفيرب باي في الباست، هو بوت. بالنسبه للمثال الثاني Jack did not go to school yesterday. عاوتاني نفس المثال. مثلا بحال هنا هذا المثال اش غيعطيوك؟ غادي يجيو يديروا لك هنا ناط، كيديروا لك بحال هكا وكيديروا لك بحال هكا، كيجيو لهنايا وكيديروا لك بحال هكا. نتايا غتلقى yesterday، يعني yesterday شنو خاصك دير؟ خاصك تصرف في الباست. بالنسبه للنوت راه كتدخل عليها ديد اللي هو النفي، ديد في الباست، يعني الفيرب دو في الباست ديد، وكتزيد الفيرب كما هو، لحقاش مور ديد نوت ما كنصرفوش الفعل. صافي. اللي كتعني لنا هذه الجمله هذه نعطيكم الترجمه ديالها. Jack did not go to school yesterday، يعني جاك ما مشاش للمدرسه البارح. ندوزو للمثال الثالث. I was in Rabat in 2019، يعني كنت في الرباط في 2019. نفس الشيء هنا غادي يجيو يديروا لك الفيرب هكا، كيجيو كيعطيوك الفيرب بحال هكا، كيعطيوك الفيرب to be هكا وكيعطيوك الفراغ هنايا وانت كتجاوب. يعني الا عطاوك بحال هكا I was، خاصك تصرف الفيرب في was. بالنسبه للباست سيمبل ديال الفيرب was راه هذا irregular verbs. بالنسبه لwas كنستخدموها مع I he she it. وبالنسبه لwere لحقاش كيكون عندنا يا was يا were. بالنسبه لwas كنستخدموها مع I وهي وشي وات. وبالنسبه لwere كنستخدموها مع you they وwe، يعني الجمع. صافي. نشوفوا المثال الاخير. عندنا when he was a baby he used to sleep next his parents، يعني مين كان صغير كان كينعس حدا والديه. هنايا عندنا when، ها هي عندنا when هنايا، اذا تبعها الباست سيمبل. اوكي. دابا ندوزو نشوفوا الباست كونتينيوس اللي هو الماضي المستمر. بالنسبه للرول القاعده هي هذه verb to be في الباست، يعني الفيرب to be وكتصرفوا في الماضي في الباست سيمبل بلس verb ing زائد الفعل بلس ing. بالنسبه للافيرماتيف فورم يعني صيغه الاثبات كنديروا subject فاعل بلس was or were بلس verb ing. هذا هو الفيرب to be مصرف في الباست سيمبل، يعني مع was كنستخدموا I he she it was، ومع were كنستخدموا you were we were they were. اوكي بلس verb ing. بالنسبه للنيجاتيف فورم صيغه النفي كنديروا subject بلس was were not، يعني was not ولا were not بلس verb ing. بالنسبه للquestion فورم يعني صيغه السؤال كنديروا was were بلس subject بلس verb ing. صافي. دابا ندوزو نشوفوا اليوزز، استخدامات. فين كنستخدموا الباست سيمبل؟ to show an action، هذا هو الاستخدام الاول. to show an action that was happening when another action took place، يعني كنستخدموا باش نبينوا ولا باش نظهروا ان واحد الحدث كان واقع من قطعوا واحد الحدث الثاني، من خدا واحد الحدث الثاني واحد البلاصه تما، يعني واحد كنقولوا قطعوه interrupt، يعني قطع ذاك الحدث الاول. فور اكزامبل مثلا نعطيكم مثال، مثلا كتكون كتشاهد التلفازه، يعني كتكون كدير شي عمل، مثلا كتشاهد التلفازه واحد اللحظه كيصوني التليفون، يعني انت كنتي كتشاهد التلفازه لمده طويله ومن صونا التليفون راه غادي تهز التليفون باش يعني هو ديرونجاك التليفون على المشاهده اللي كنتي كتشاهد، يعني هذاك راه قطع لك الاجراء اللي كنتي كدير، فهمتي؟ خدا واحد البليس. صافي. مثلا كي غادي نعبروا عليها بالانجلي غنقولوا I was watching TV when the phone rang. I was watching TV when the phone rang. كنت كنشاهد التلفازه عندما يعني رن الهاتف. عندنا الاستخدام الثاني to show that an action was happening at a specific time، يعني كنستخدموه باش نظهروا ان واحد الاجراء كان حدث في واحد الوقت معين او محدد في الماضي.
مثال حنا في الباست سيمبل اش كنديروا؟ كنستعملوا الباست سيمبل. مثلا نقول لك انا نعطيكم الفرق بين باست سيمبل في هذا الاجراء هنايا. بالنسبه مثلا نقول لكم I played football yesterday. هذا باست سيمبل عادي. I played football yesterday. واش عرفتوني فوقاش لعبت؟ لا، المهم عرفتوني انني لعبت البارح. الوقت ما عرفتوش. بالنسبه الى بغينا نستعملوا الباست كونتينيوس اش غادي ندير؟ خصني نعطيك واحد تايم محدد. مثلا I was playing football at 5 p.m. yesterday. دابا هنايا استعملت الباست كونتينيوس وانت غتعرفني فوقاش لعبت الكره بالضبط. قلت لك كنت كنلعب الكره البارح معاياش مع الخمسة ديال العشيه. يعني الفرق بين البريزنت في الاستخدام هنايا كنستخدموا الباست كونتينيوس باش نوضحوا واحد الوقت معين. صافي. ندوزو نشوفوا الاجراء الثالث. Two actions were happening at the same time. كنستخدموها باش نوضحوا ان واحد جوج ديال الاجراءات كيوقعوا لنا في نفس الوقت، كيكونوا في نفس الوقت، كيبداو بجوج وكينتهيو بجوج في نفس الوقت. اوكي. فور اكزامبل مثلا نعطيكم مثال. I was reading my book. I was reading my book while my father was watching TV. يعني أنا كنت كنقرأ الكتاب ديالي بينما أبي كان يشاهد التلفاز. يعني هاد جوج ديال الإجراءات كيوقعوا في وقت واحد. أوكي؟ ندوزو نشوفو tense indicators اللي هما مؤشرات الزمن اللي كتدلنا على الباست continuous. عندنا at 8 a.m. yesterday، وهنا درت لكم 8 بين قوسين يعني 8 ديال الصباح بين قوسين. يعني هاد التايم هذا كيتغير، كتبقى غير الات و yesterday. تقدر تكون at 9 a.m. yesterday او هنا last night. تقدر تكون حتى هنا yesterday بلاصتها last night etc. المهم كيكون عندنا واحد الزمن محدد في واحد الوقت في الباست. يعني كيكون عندك واحد التوقيت اللي specific time in the past. يعني هنايا مع 8 الصباح البارح. اوكي. عندنا while حتى هي كنستخدموا معاها الباست سيمبل وكتعني لنا بينما. as the same بحالها بحال while. when عندما حتى هي كنستخدموا معاها الباست سيمبل والباست كونتينيوس. هنا كيكون عندنا two actions بحال هنايا كيف ما وريتكم. هنا كيكون عندنا two actions one interrupts the other، يعني وحده كتقطع الاخرى. بالنسبه للall يعني كتاخذ لنا هنا واحد الديريشن. كتكون عندنا all وكيكون عندنا واحد الوقت all day all night all week، يعني كل يوم كل ليله كل اسبوع. يعني هنا كياخذ لنا واحد long time واحد الوقت طويل. اوكي. ندوزو نشوفوا examples. بالنسبه للاكزامبل الاول I was watching TV when the phone rang. I was watching TV when the phone rang. يعني كنت كنشاهد التلفازه عندما رن الهاتف. كنت كنشاهد التلفازه ويصوني التليفون. هذا المثال الاول ديال هذا الاجراء هذا. مثلا بحال نعطيك واحد الرسم توضيحي. مثلا عندنا هذا الخط الزمني. مثلا انت بديتي من هنايا تشاهد التلفازه، بديتي راك غادي كتشاهد، واحد اللحظه غادي يصوني لك التليفون هنايا. هنايا هاد الديوريشن اللي كانت هنايا من هنا لهنايا هذه كنستعملوا فيها الباست كونتينيوس. هذه هي المده اللي كنتي كتشاهد فيها انت التلفاز، غتستعمل فيها الباست كونتينيوس was watching. وهذا الاجراء اللي كيوقع هنايا كيكون وقع غير في ذاك اللحظه كتستعملوا في الباست سيمبل. يعني كياخذ لنا واحد شورت تايم واحد الوقت قصير. يعني باش يصوني التليفون ما غياخذش واحد الوقت طويل. صافي. بالنسبه لاكزامبل نمبر 2 last night at 6 p.m. he was doing his homework. البارح مع 6 ديال العشيه او لا هي هذيك البارح مع last night يعني الليله ديال البارح مع 6 الليله البارح مع 6 he was doing his homework. كان كيخدم التمارين ديالو يعني الواجبات ديالو. هنايا كنعبروا على action happening at a specific time. صافي. بالنسبه للاستخدام الثالث اللي هو هذا راه ما كفاينيش هنايا، راه درت لكم هنايا هذاك انا نقرا لكم الجمله ونفهموا. while I was watching
while I was reading my book وكنديروا فاصلة لحقاش بدينا while I was reading my book my brother was playing the piano. يعني اللي كتعني لنا بينما كنت اقرا كتابي، يعني من كنت كنقرا انا الكتاب الاخ ديالي كان كيلعب البيانو، يعني هو كيلعب البيانو وانا كنقرا في نفس الوقت. اوكي. بالنسبه للوايل الا بديتي بها راه ملي كتسالى الجمله الاولى كدير فاصله، مثلا بحال نقدروا نقولوا I was watching او I was reading my book while my brother was playing football. حتى هذه صحيحه، هنا ما كديرش الفاصله، الا ما بديتيش بها ما كنديروش الفاصله، كنكملوا ديريكت بلا فاصله. صافي. اذا دابا نشوفوا البريزنت بيرفكت اللي هو الحاضر ولا المضارع التام. عندنا الافيرماتيف فورم هي صيغه الاثبات. كنديروا subject فاعل بلس have or has بلس past participle، يعني التصريف الثالث ديال الفعل verb 3. هنا كنديروا الفاعل كنديروا مرافق auxiliary verb الفعل المساعد have، يعني الا كانت عندنا I we و you و they كنستعملوا have، ولا كان عندنا he و she و it كنستعملوا has بلس past participle اللي هو التصريف الثالث ديال الفعل. عندنا جوج ديال الافعال، عندنا two types of verbs يعني جوج انواع ديال الافعال. عندنا regular verbs كنزيدوا لهم الايدي في الاخير وكنلقاو الباست participle، هادو ما فيهمش المشكل. وعندنا irregular verbs اللي هما الافعال الشاذه ولا غير منتظمه، هادو خاصك تحفظهم عن ظهر قلب، يعني ما عندهمش شي قاعده اللي تتبعها. مثلا الا خدينا الفيرب كيف ما كان هضرنا في الباست سيمبل، الفيرب سي في الباست سيمبل كيولي هو سو، وفي الباست بارتيسيبل كيولي هو سين. اذا الصيغه ديال الفعل كتغير، هاد الافعال هادو خاصك تحفظهم، الا بغيتي تحفظ هاد الافعال غادي تمشي للاخير ديال الكتاب المدرسي، غادي تلقى واحد الجدول كيتكون من ثلاثه الخانات. الخانه الاولى كتلقى فيها البريزنت، الخانه الثانيه كتلقى فيها الباست، والخانه الثالثه كتلقى فيها الباست بارتيسيبل. احفظ داك الirregular verbs. راه مهمين خاصك تحفظهم. ندوزو نشوفوا نيجاتيف فورم اللي هي صيغه النفي. كنديروا subject فاعل بلس have not or has not بلس past participle، هذه البيبي راه هي الباست participle. صافي. بالنسبه للكويستشن فورم صيغه السؤال كنبداو بهاف ولا has بلس subject زائد فاعل بلس past participle، كتزيد موراهم الفعل التصريف ديال الفعل التالي في الصيغه ديال past participle، وفي الاخير كدير question mark. اوكي، كدير علامه الاستفهام. دابا ندوزو نشوفوا اليوزز الاستخدامات. بالنسبه للبريزنت بيرفكت يعني الحاضر التام كنستخدموه for actions started in the past and still continue to the present. يعني كنستخدموا البريزنت بيرفكت باش نهضروا على شي اجراءات اللي كتبدا لينا في الباست وكيكون عندها امكانيه باش تستمر في البريزنت في الحاضر، يعني up to now تقدر توصل حتى الان. اوكي، تكون حادثه حتى الان. بالنسبه للاستخدام الثاني كنستخدموها for actions happened in the past but the time is not mentioned. يعني كنستخدموا present perfect باش نهضروا على شي اجراءات اللي حدثات اللي وقعات في الباست ولكن الوقت ديالها فوقاش وقعات ما كيكونش مذكور، كيكون is not important، يعني time is not important، كيكون ماشي مهم، اللي كيهمنا هو الاجراء، اما الوقت فوقاش وقع ما كيهمناش، ما كنذكروش الوقت. اوكي. بالنسبه للاستخدام الثالث كنستخدموا present perfect for actions happened a short time ago وكيكون مع just or recently. يعني هنا كنستخدموا present perfect في الحاله الثالثه مع الاجراءات اللي كتكون يلاه وقعات واحد short time ago، يعني واحد الوقت قصير مضى، يلاه كيكون دازوا واحد دقائق ولا شي دقيقه ولا جوج دقائق، فهمتي؟ يلاه كتكون صاوبتي داك الحاجه غير داك شويه ديال التايم، تما كنستخدموا present perfect وكيكون مع just اللي كتعني لنا اللي تاو او لا recently اللي كتعني مؤخرا. اوكي. نشوفوا tense indicators، شنو هما المؤشرات ديال الزمن. عندنا for
وكيكون بحال هكا 4 minute times كتعطي واحد duration of time كتعطي واحد المده 4 minute times for 10 years يعني لمده 10 سنوات. هنايا 4 كاين بيناتهم هما وسينس واحد الفرق انا نهضر عليه. بالنسبه لسينس كنقولوا since 2013 يعني منذ 2013 او since I was born منذ ولادتي. اوكي سو هنايا بالنسبه للفرق بين for و since شنو هو الفرق؟ مثلا نعطيكم مثال وغتفهموا به. سو عندنا مثلا هذه مده زمنيه، مثلا هنايا عندنا 2010 هنا عندنا 2010 وهنايا عندنا 2020. سو انايا مثلا بديت نخدم مثلا في شي شركه في 2010 بديت الخدمه بديتها في 2010. هنايا غادي نستعمل سينس، غادي نقول ملي غادي نعطي نقطه البدايه ديال الخدمه غنستعمل سينس، غادي نقول I have worked in this company since 2010 يعني بديت الخدمه في هذه الشركه من 2010 وراه ممكن غادي نبقى نكمل الخدمه، يعني ممكن تحبس الخدمه وممكن تكمل. اوكي يعني كيف ما قلنا كتبدا في الباست ولكن ممكن تكمل، يعني ممكن الاجراء يبقى مستمر. دابا غنستعملوا فور في نفس الجمله. بالنسبه لفور ما كنعطيكش نقطه البدايه ولكن كنعطيك هذه المده بين 2010 و 2020 شحال عندنا 10 سنين. سو غادي نقولوا I have worked in this company for 10 years يعني لمده 10 سنوات. ما عطيتكش 2010 فوقاش بديت ولا فوقاش حبست، يعني ما كنعطيكش، كنعطيك غير المده اللي خدمت، يعني من هنا لهنا شحال درت. اوكي سو هذا هو الفرق بين فور و سينس. دابا ندوزو عندنا جاست اللي كتعني لي التاو، اوريدي بالفعل، يات ليس بعد، ايفر ابدا، ليتلي اللي كتعني مؤخرا، ريسنتلي مؤخرا، سو فار حتى الان، up to now تاهي حتى الان، never ابدا، how long كم يعني من الوقت، يعني how long كم المده، كم من المده، يعني هنا كتسال السؤال على المده شحال دوزت. اوكي دابا نشوفوا بالنسبه لهاد التايم انديكيتورز هادو هما اللي لقيتيهم راه خصك تستعمل present perfect. سو بالنسبه لإكزامبلز عندنا I have lived here for 10 years يعني سكنت هنايا في هذه المدينه منذ 10 سنوات، يعني لمده 10 سنوات for 10 years يعني لمده 10 سنوات. هنايا بالنسبه لهذا المثال هذا كنعبروا به على هذا الاكشن اللي بدات في الباس، يعني الاكشن بدات في الباس وراه ممكن تبقى مكمله. عندنا المثال الثاني she has just arrived home يلا وصلت لدارهم، يعني يلا عاد وصلت لدارهم. سو هنايا كان هذا المثال هذا بالنسبه لهذا الاكشن هذه action happened a short time ago، احنا استعملنا just و just كتجي بين الاكسولري بين has ولا have والفعل. اوكي بالنسبه للمثال الاخير I've read that book قريت ذاك الكتاب. اذا هنايا ما ذكرنا حتى تايم، ما عندناش شي تايم، انا اللي الاجراء ديال القرايه هو اللي يعني هو اللي مهم. سو هنايا درنا الاكشن happened in the past و time is not mentioned يعني الوقت ما. دابا غادي ندوزو نشوفوا الباست بيرفكت يعني الماضي التام. سو عندنا الافيرماتيف فورم اللي هي صيغه الاثبات، كنديروا السابجيكت الفاعل بلاس هاد عفوا بلاس هاد بلاس باست بارتيسيبل اوف ذا فيرب يعني الفيرب 3 التصريف الثالث ديال الفعل. بالنسبه للنيجاتيف فورم صيغه النفي كنديروا السابجيكت اللي هو الفاعل بلاس هاد نوت بلاس باست بارتيسيبل التصريف الثالث ديال الفعل اللي كيعطيوك هما. الكويشن فورم يعني question form يعني صيغه السؤال كنديروا هاد بها كنبداو بلاس سابجيكت موراها الفاعل بلاس باست بارتيسيبل التصريف الثالث ديال الفعل، وفي الاخير كنديروا question mark يعني علامه استفهام. بالنسبه لليوز الاستخدام كنستخدموا past perfect when we have, so we use the past perfect when we have two actions يعني two actions هنا خاصها s عفوا so I'm sorry. So عندنا two actions ملي كيكون عندنا جوج ديال الاكشنز جوج ديال الاجراءات one happened before the other واحد كيوقع لنا قبل من الاخر. نعطيكم مثال
مثلا غندير لكم هذا الرسم تخطيطي هنايا باش تفهموا. عندنا هنايا عندنا هنا البريزنت، وعندنا هنايا الباست سيمبل. بالنسبه لهنايا عندنا الباست سيمبل وهنا عندنا البريزنت. عندنا هاد الاجراءات بجوجهم كيحدثوا لنا في الباست. واحد غادي يوقع لنا هنايا مثلا، والاخر غادي يوقع لنا هنايا، بجوجهم في الباست. ياك؟ بالنسبه لهذا الاجراء هذا اللي كيوقع هو الاول، بالنسبه لهذا الاجراء اللي كيوقع هو الاول كنديروه في الباست بيرفكت. يعني عندنا جوج الاجراءات بجوجهم واقعين في الباست. هذا كيوقع هو الاول غنديروه في الباست بيرفكت، وهذا اللي كيوقع الثاني كنديروه في الباست سيمبل. صافي؟ هذا هو الرسم التخطيطي ديال الباست بيرفكت. عندنا جوج الاجراءات، واحد كيحدث من قبل من الاخر. اذا ها هما جوج الباست جوج الاكشنز واقعين في الباست. هذا وقع هو الاول وعاد جا هذا. صافي؟ هذه هي فين خاصك تستعمل الباست بيرفكت. نشوفوا تايم انديكيتورز ولا تنس انديكيتورز بحال يعني مؤشرات الوقت ولا مؤشرات الزمن بحال. عندنا بيفور يعني المؤشرات هما هذا بيفور اللي كتعني لنا قبل، after بعد، when عندما، as soon as في اقرب وقت، just للتو، و already يعني بالفعل. اوكي؟ نشوفوا الاكزامبلز امثله. عندنا المثال الاول Richard had worked as a teacher before he moved to England. يعني ريشارد خدم كأستاذ قبل ما يمشي او لا قبل ما ينتقل لإنجلترا. اوكي؟ عندنا هنايا الباست بيرفكت. الحدث الاول اللي وقع لنا هو ان ريشارد خدم as a teacher، كان استاذ، يعني كان كيدير الخدمه ديال الاستاذ، يعني كان استاذ. اوكي؟ وعاد جا الحدث الثاني اللي هو هذا moved to England، مشى لإنجلند، انتقل لإنجلترا. يعني عندنا جوج ديال الاحداث. الحدث الاول اللي كنديرو اللي وقع هو هذا هو الحدث الاول اللي وقع هو الهاد work، داكشي علاش درناه في الباست بيرفكت. وبالنسبه للحدث الثاني هو هذا درناه في الباست سيمبل. ودائما من تلقاو before غنكتبها لكم هنايا before كيجي موراها دائما الباست سيمبل. اوكي؟ كيجي موراها الباست سيمبل. ملي تلقاو بيفور غادي يجي موراها الباست سيمبل بحال هنايا عندنا بيفور هي موف اللي تبعها هو الباست سيمبل. نشوفوا المثال الثاني I went to bed after I had finished my homework. يعني مشيت للسرير، يعني مشيت باش الناس، مشيت للسرير للناموسية after I had finished my homework، قبل من بعد ما ساليت الهومورك ديالي، يعني التمرين ديالي، العمل ديالي اللي كنت كنخدم. هنايا الحدث الاول اللي وقع لنا هو هذا، يعني I had finished my homework. هذا هو الحدث الاول، يعني كملت العمل ديالي، يعني كملت التاسك ديالي. من بعد عاد جا الحدث الثاني اللي هو هذا I went to bed. هذا هو الاجراء الثاني وحنا درناه في الباست سيمبل. وبالنسبه للحاله الثانيه حنا قلنا بيفور قبيله كيتبعها الباست سيمبل. دابا عندنا افتر حتى هي خصكم تعقلوا عليها. افتر كيتبعها الباست بيرفكت. صافي. بالنسبه للبيفور قلنا كيتبعها الباست سيمبل، وبالنسبه لافتر كيتبعها الباست بيرفكت. دابا ندوزو نشوفو الفيوتشر سيمبل اللي هو المستقبل البسيط. عندنا الافيرماتيف فورم صيغه الاثبات. كنديرو السابجيكت الفاعل وكنديرو موراه ويل بلاس الفيرب في الانفينيتيف، يعني الفعل اللي كيجي مور ويل كيكون في الانفينيتيف، ما كنصرفوش، ما كنديرو له حتى شي اضافه، كيبقى كيف ما هو. بالنسبه للنيجاتيف فورم صيغه النفي كنديرو السابجيكت فاعل بلاس ويل نوت بلاس الفيرب.
صافي. بالنسبه للكويستشن فورم صيغه السؤال كنبداو بويل بلاس سابجيكت بلاس الفيرب بلاس كويستشن مارك ات دي اند، وفي الاخير كتزيد الكويستشن مارك يعني علامه الاستفهام. بالنسبه لليوز هما كاينين استخدامات اكثر من هادو، يعني كاين استخدامات بزاف للفيوتشر سيمبل، ولكن اللي خصكم تركزوا عليه هو هذا. تعرفوا ان الفيوتشر سيمبل we use it to talk about future event or willingness، يعني كنستخدموا حنا الفيوتشر المستقبل باش نهضروا على شي ايفنتس، يعني شي احداث اللي غادي تكون كتوقع في المستقبل، يعني شي حاجه اللي غتوقع في المستقبل ولا شي رغبه اللي غادي تكون انت باغيها في المستقبل، لا باغي شي رغبه باغي ديرها في المستقبل. اوكي، هذا هي اللي خصكم تعرفوا على الفيوتشر سيمبل. اوكي، بالنسبه للتنس انديكيتورز يعني مؤشرات ديال الزمن ديال الفيوتشر، عندنا tomorrow غدا، next week او لا يعني نفرق لكم هذوك الفواصل، غادي يكون next week او لا next month او لا next year، يعني الاسبوع المقبل، الشهر المقبل او لا السنه المقبله، يعني السنه اللي غادي تجي. in 2022 يعني كدير الان وكدير معها واحد التاريخ اللي كيكون في المستقبل مازال ما وصلناش، بحال هنايا 2022 في 2022 يعني هذا زمن في المستقبل. وعندنا soon قريبا، يعني قريبا يعني قريب غادي يوقع هذا الحدث. اوكي، نشوفوا الاكزامبلز الامثله. I will go to school I will go to the beach next summer، يعني غادي نمشي للشاطئ next summer يعني الصيف المقبل. بالنسبه ها انتم كيف ما كتشوفوا دائما بقاو تشوفوا time expression. دابا هنايا عندنا next week استخدمنا will، عندنا next عفوا next summer استخدمنا will. اوكي، نشوفوا المثال الاخر. they will get married soon، يعني غادي يتزوجوا قريبا. اذا هنا عندنا عاوتاني soon استخدمنا will. دائما هادو هما المؤشرات اللي كيقولوا لك اش من تاس خصك تستعمل، او تركزوا عليهم بزاف حفظوهم. بالنسبه للمثال الاخير عندنا he will visit his family tomorrow، يعني هو غادي يزور العائله ديالو غدا، يعني هاد tomorrow كتدلنا على الفيوتشر وداكشي علاش استعملنا هنا will visit. اوكي، اذا دابا وصلنا لاخر تنس اللي هو الفيوتشر بيرفكت، المستقبل التام. هذا هو اخر تنس عندكم في الامتحان الوطني، وكيحطوه بزاف في الامتحان الوطني، حاولوا تركزوا عليه. عندنا الافيرماتيف فورم يعني صيغه الاثبات. عندنا كنديروا السابجيكت فاعل بلاس will have بلاس past participle تصريف ديال الفعل. بالنسبه لواحد القضيه هاد will have كتبقى مع جميع السابجيكتس ما كتغيرش، عندك شي واحد يمشي يصرف هاد ما كتصرفش كتبقى will have. اوكي، عندنا نيجاتيف فورم صيغه النفي، كنديروا السابجيكت الفاعل بلاس will not have بلاس past participle زائد التصريف ديال الفعل. بالنسبه للكويستشن فورم يعني صيغه السؤال كنديروا will كنبداو بها بلاس subject بلاس have بلاس past participle يعني التصريف ديال الفعل and at the end we put question mark، في الاخير كنديروا علامه استفهام. بالنسبه لليوز الاستخدام ديال الباست بيرفكت كنستخدموه for actions that will be completed before a specific time in the future، يعني كنستخدموا الفيوتشر بيرفكت باش نهضروا على شي احداث شي اكشنز يعني شي اجراءات ولا شي ايفنتس شي احداث اللي غادي يوقعوا غادي يتسالاو لنا قبل واحد الوقت محدد في الفيوتشر، يعني الحدث كيوقع وكينتهي قبل واحد الوقت محدد في الفيوتشر. اوكي، نشوفوا التنس indicators يعني مؤشرات الزمن اللي كتدلنا على الفيوتشر بيرفكت. عندنا باي 2022 يعني مثل تلقى باي ومعها واحد الزمن اللي جاي في الفيوتشر استعمل الفيوتشر بيرفكت. نتوما دائما ملي تلقاو باي في الامتحان الوطني عرفوا راه هذاك الفيوتشر بيرفكت. عندنا باي 2022 يعني في افق 2022
by the end of this week في أفق نهاية هذا الأسبوع أو لا by June 2021 في أفق شهر يونيو 2021. before تاهي كنستخدموا معها future perfect. until ولا till هذه راه هي هذه بحال until يعني كتعني حتى. in a week أو لا in a month يعني في غضون أسبوع يعني من هنا الأسبوع أو لا كي كنقولوا من هنا للسيمانة غادي نكون درت مثلا جميع التمارين ديالي بحال هكا فهمتوا. in 3 months في غضون 3 أشهر etc. So نشوفوا examples أمثلة. So عندنا المثال الأول by the end of this year specialists will have found a cure to COVID-19. So هنايا عندنا في غضون أو لا في أفق عفوا في أفق نهاية هذه السنة المتخصصين يعني في علم الفيروسات وهذا غادي يلقاو لنا واحد الكيور علاج لكوفيد 19 يعني الكورونا فيروس. اوكي اذا هنايا ملي كنلقاوها حنا لقيناها by the end of this year درنا will have صافي. So عندنا المثال الثاني students will have received their school results by the end of this month يعني تلامذ غادي يوصلوهم يعني غادي يستلموا النقاط ديالهم المدرسيه في النهايه يعني في الافق ديال هذا الشهر هذا ملي غدوزوا الوطني في الافق ديال داك الشهر ملي قرب يخرج داك الشهر غادي تشدوا النقاط ديالكم ديال الامتحان الوطني. بالنسبه للمثال الثالث عندنا I will have finished my work by 5 o'clock يعني غادي نسالي غنسالي الخدمه ديالي العمل ديالي في افق 5 ساعات. اذا كيف ما كتشوفوا سالينا مع جميع التنسيق اللي عندكم في الامتحان الوطني عندكم 8 ديال التنسيق هما هادو اللي خدمنا دابا. الحاجه اللي خاصكم تركزوا عليها باش تعرفوا اش من التنسيق اللي خاصكم تستعملوا هما 3 الحوايج. عندك خصك تعرف الفورمز يعني الافيرماتيف والنيجاتيف والانتيروغاتيف وخاصك تعرف الاستخدامات ديال التنس اليوزز الاستخدامات ديال كيف كنستخدموه. والحاجه الاخيره خصك تعرف تنس انديكيتورز يعني مؤشرات الزمن اللي كتدل على داك التنس. هادو هما الحوايج باش كنعرفوا التنس اش مني غنستخدمو. اوكي سو بالنسبه للتمرين غادي نخدموا هاد التمرين هادو امثله من الامتحانات الوطنيه السابقه. درت على الامتحانات الوطنيه من 2009 حتى ل 2017. جمعت لكم غير داك الامثله المزيانه وجبتهم من كلتا يعني الشعب باش يكون تكافؤ. خديت من شعبات الادب وشعبات العلوم. سو دابا نبداو في التمرين نخدموه. سو عندنا السؤال كيكون دائما نفسه كيقول لك put the verbs in the brackets in the correct tense يعني ضع الافعال بين قوسين في الزمن الصحيح. سو نبداو بالجواب الاول. عندنا باب هذه باب سوري So Bob and David enjoy watch science fiction films. يعني بوب وديفيد كيستمتعوا بمشاهدة يعني أفلام ساينس فيكشن أفلام الخيال العلمي. أوكي سو هاد الجملة هنايا كتسالى ملي كتكون النقطة كتسالى فيما كتبدا الجملة وكتلقى النقطة كتسالى الجملة الأولى. سو هاد الدرس هذا ما عندكمش ما داخلش غادي نجاوب عليه وعاد ندوزو للمثال الثاني. بالنسبه لهذه غادي تكون واتشين غادي نستعملوا هنا الدرس اللي انفينيتيف جيراند اند انفينيتيف ما عندكمش نتوما. سو غادي نجاوب عليه ونشوفوا حنا اللي عندنا بالراحه. سو هنايا غادي تكون enjoy watching لحقاش هنايا الفعل enjoy كياخذ جيران كيجي موراه كيتبعو الجيران. هذا ما عندكمش هاد الدرس. سو نكملوا الجمله. Yesterday they go to the cinema but when they arrived they found that the film already
عطاونا start. So they decided to have a walk along the coast. يعني yesterday البارحة they go to the cinema. مشاو للسينما. يعني الفيرب ما مصرفش مازال ما صرفناش. They go to the cinema. مشاو للسينما. But when they arrived ومن وصلوا they found that the film already started. يعني لقاو الفيلم بدا قبل ما يوصلوا هما. يعني من وصلوا لقاو الفيلم بدا. يعني هما عاد جايين والفيلم راه كان بدا. So they decided to have a walk along the coast. So وقرروا باش يديروا واحد المشيه على طول الكوست. الكوست هما السواحل اللي كتكون على جنب البحر، السواحل. اوكي. سو عندنا اول حاجه yesterday. ديما تبقى تقرا بقى تقلب على هذه الكلمات. هذا تايم مارك yesterday. شنو كيعني البارحه؟ يعني الفعل اللي غادي يجي مع yesterday فين خصنا نصرفوه؟ في الباست. يعني هذا yesterday الباست. اذا هنايا الفعل go اش غادي دير له؟ غادي يولي هو went. لحقاش عندنا هنا داي غادي يولي went. واخا تكون هي غادي يكون went. اوكي. سو بالنسبه للجو غادي يتصرف في الباست سيمبل لحقاش عندنا yesterday البارح. To the cinema. But when they arrived they found that the film had already started. يعني شنو هنايا؟ هنا عندنا اول حاجه عطاونا واحد تايم مارك هو هذا already. يعني من قبل يعني بالفعل من قبل او هذاك. وحاجه اخرى عندنا هنايا تو اكشنز. عندنا جوج ديال الاكشنز. شنو هي الاكشن الاولى؟ when they arrive. هذه هي الاولى. هذا هو الاكشن الاولى. يعني كاين الاكشن when they arrive عاد الفيلم بدا وهما عاد جاو. فهمتي؟ يعني كاين عندنا جوج الاكشنز هنا اللي واقعين في الباست. بجوج بهم واقعين في الباست. وحده وقعت قبل من الاخرى. وملي كتكون عندنا جوج ديال الاكشنز وحده قبل من الاخرى كنستعملوا الباست بيرفكت. صافي؟ اذا هنايا عندنا شكون الحدث اللي كيوقع الاول؟ الحدث اللي كيوقع الاول هو هذا. الفيلم بدا قبل من ما يوصلوا هما. صافي؟ اذا هنايا غادي نديرو غادي تولي لنا ما عنديش فين نكتب غادي نمسح. إذا هنا غادي تولي لنا the film that the film had that the film had already started. صافي. الحدث الاول اللي كيكون كيوقع الحدث الاول كنصرفوه في الباست بيرفكت. والحدث الثاني ها هو درنا arrive صرفناه في الباست سيمبل كيف ما شفنا في الدرس. اوكي. نقدروا نقولوا هنايا مثلا the film had already started when they arrived. يعني الفيلم بدا قبل ما يوصلوا when they arrived عندما وصلوا. اوكي. يعني الفيلم بدا قبل منهم. ندوزو نشوفوا المثال الثاني. Mr. Taylor come to Glasgow in 2000. He worked. بعدا نكملوها هنا وقفات الجمله نكملوها. عندنا Mr. Taylor come to Glasgow in 2000. يعني Mr. Taylor يعني السيد تايلور جا لهاد غلاسكو شي دوله ولا مدينه in 2000 يعني في 2000 في عام 2000. هنايا عندنا واحد تايم مارك اللي هو هذا واللي هو واحد الوقت في الباست. عندنا ان ومعاه وقت في الباست. اذا هنا غنستعملوا الباست سيمبل. هنا غادي نديروا الباست سيمبل
غتكون من هنايا. لأن غادي نديرو الباست سيمبل غادي يولي لنا الجواب هو came. اوكي نكملو الجملة. عفوا نكملو الجملة. He worked in the same car factory for almost 10 years. هنا تسألت الجملة الثانية. So he worked in the same car factory since. ها واحد تايم مارك آخر. هذه شفناها فين؟ شفناها في الفيوتشر في الآخر عفوا في البريزنت بيرفكت. ملي قلت لكم ملي هضرت لكم على فور سينس. إذا for almost 10 years هذه داخلة معاها. for almost 10 years يعني لمدة تقريبا 10 سنوات. إذا هنا اش غنستخدمو؟ هنا غادي نستخدمو البريزنت بيرفكت. وباش ما تقولوا حيت بعض المرات فور كتجي مع الباست بيرفكت. الباست بيرفكت كنستخدموه دائما غير مع جوج ديال الاكشنز صافي باش تحيدوا الشك. هنا غادي يكون هنا he has worked in the same car company for almost 10 years. نشوفوا الجملة الأخرى. By December 2012 he opened a new car rent agency. اوكي يعني في افق ديسمبر 2012 غادي يفتح واحد واحد الوكاله ديال كراء السيارات جديده. اذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا تايم مارك هنايا ها هو باي ديسمبر 2012. شنو اللي عندكم هنا؟ عندكم باي هنايا ومعها واحد التايم اللي غيجي في الفيوتشر. هنايا اش غادي نديرو؟ ملي كتكون باي دائما كنمشيو ديريكت للفيوتشر بيرفكت. اذا غادي تولي لنا will have opened. هنا will have opened. اوكي ندوزو للمثال الثالث. عثمان is a successful Moroccan journalist. Now he live in London. هنا تسالت الجملة الأولى. عندنا عثمان قال لك هو واحد الشخص يعني اللي كيخدم في الجرائد اللي successful اللي ناجح في المغرب. Now الآن he live in London. دابا راه كيسكن في لندن. هنايا غادي نديرو عندنا live وعندنا هنايا time mark اللي هو now يعني الآن. إذا الآن كيجي معها present continuous. Now he is living. دائما نقلب على time mark. Before he moved to BBC channel last year, he worked in a local TV station for 5 years. يعني قبل ما ينتقل للBBC channel العام اللي داز he worked خدم in a local TV station. خدم في واحد local TV station for 5 years. إذا هنا شنو عندنا؟ عندنا أول حاجة عندنا before. وبيفور شنو قلنا كيتبعها؟ الباست سيمبل. تصرف هذا الفيرب في الباست. هذا الفيرب مو غادي يجي في الباست لحقاش before قلنا كيتبعها الباست. Before he moved. نزيدو نكملو. To BBC channel last year. وزايد تا last year هنايا العام اللي داز. He worked in a local TV station for
يعني هنا 4 5 years. يعني قبل ما ينتقل سميتها الBBC channel he worked في هذه، خدم في local TV station. هنا عندنا جوج الاكشنز، وحده سابقه الاخرى. اذا اللي كتكون حتات الاولى كنديروها في الباست بيرفكت، واللي كتكون كتحدث الثانيه كنديروها في الباست سيمبل. حنا اللي حتات الثانيه ها هي هذه، هي انتقال الBBC channel، ها هي درناها، وبقات لنا هذا الفيرب هذا غنصرفوه في الباست بيرفكت، لحقاش عندنا جوج الاكشنز هنا. واخا عندنا هنا كيف ما قلت لكم قبيله كانت عندنا هنايا فور واستخدمنا معها غير present perfect، استخدمنا معها غير present perfect، ولكن هنايا عندنا فور حتى هنايا، ولكن نستخدم معها الباست بيرفكت، لحقاش عندنا هنا جوج ديال الاكشنز، هنا عندنا غير وحده. صافي. سو هنايا غادي تكون عندنا he had worked، وتقدر هنايا تكون he had been working، تكون he had been working. بما ان احنا ما قريناش present past perfect continuous ماشي مشكل، ما كاينش الفرق بيناتهم. يعني اللي استخدم had been working او لا had worked راه صحيح. وبالنسبه للpresent perfect والباست present perfect continuous حتى هما ما كاينش الفرق بيناتهم، الا استخدمتي واحد فيهم راه صحيح. صافي. So نزيدو نكملو. By the end of this year he published his first book his first book about his experience as a journalist. يعني في أفق نهاية هذا تايم مارك، في أفق نهاية هذه السنة he published يعني غادي ينشر his first book الكتاب ديالو الأول على من؟ على الاكسبيرينس ديالو في الجورناليست، في الخدمة ديال الجورنال، اللي هي الشخص اللي كيخدم في الجورنال. So هنايا غادي يكون عندنا الفيوتشر بيرفكت، لحقاش عندنا باي، دائما من تلقاو باي يصيروا الفيوتشر بيرفكت. So هنايا غادي تولي لنا will have published، will have published. صافي. will have published. ندوزو نشوفو الأمثلة الأخرى. غادي نحاول نقلب الطابلو. عندنا المثال الرابع. When he finished his studies in Europe, حسام returned to Morocco. صافي. هنا كتسالوا الجملة الأولى. اوكي. when شنو قلنا؟ بعدا أول حاجة مور when كنصرفوا الفيرب فين؟ في الباست سيمبل. إذا هذا الفيرب هذا غادي يكون في الباست. يعني عندنا التايم مارك هنايا when. عندنا وين غادي يكون finished. اوكي. when he finished لحقاش عندنا وين هنايا كندوزو للباست سيمبل. he finished his study in Europe يعني ملي غادي يسالي القرايه ديالو في اوروبا. حسام returned to حسام رجع عفوا هنا كتسال الجمله الاولى، ولكن حتى هنايا كتسال الجمله الاخرى. المهم ملي غادي يسالي القرايه ديالو في اوروبا حسام غادي يرجع لمروكو، غادي يرجع للمغرب. دابا نكملوا الجمله. now he worked as a teacher at a university. يعني هذا تايم مارك now اللي كيعني لنا الان. يعني دابا شنو غنستخدموا هنايا؟ الحاجه اللي كنستخدموا معاها ملي كنكونوا كنديروا شي حاجه في نفس الوقت، ملي كتكون واقعه في وقت الكلام، يعني كنستخدموا
present continuous. اذا هنا غادي يكون عندنا now he is working. now he is working. دائما قلب على التايم مارك. اذا ما لقيتيش عاد شوف الاستخدام. يعني دابا كتقلب على التايم مارك، الا لقيتيه صراحه كيبان لك. الا شكيتي كتزيد تشوف واش عندك جوج الاكشنز ولا وحده، كتزيد ديروا تحليلات. الا ما لقيتيش حتى وحده كتشوف التنس، يعني كتشوف الكونتكست، كتقلب على الكونتكست ديال الجمله، يعني داك المعنى ديال الجمله فين غادي صافي، باش ما تبقاوش تقلبوا غير على التايم مارك. الا لقيتي التايم مارك صافي راه باينه، وما لقيتيش كتقلب على الكونتكست ديال الجمله، على السياق ديال الجمله. وشوف انت راك عارف الاستخدامات، خصك تكون عارف الاستخدامات باش كتعرف. عندنا نكملوا. he just published a book on study skills. يعني يلا للتو، قال لك للتو يعني نشر واحد الكتاب على study skills. study skills هذه واحد البرونش كاين في لافاك كتقرا فيه study skills، يعني واحد الماتيير ديال الانجليزيه كتقرا study skills، دراسه ديال المهارات. اوكي عندنا هي just هنايا اول حاجه هذا تايم مارك just، وديال من just، وعندنا هنايا فقط حدث واحد نشر الكتاب، ما عندناش جوج الاحداث. اذا هنا ما غنستخدموهم مع هاد just كتجي لنا مع الباست بيرفكت ومع الفيوتشر باست بيرفكت عفوا والبريزنت بيرفكت، ولكن هنا عندنا غير حدث واحد، اذا غادي نخدموا معها البريزنت بيرفكت صافي. غادي تولي لنا he has just. دائما داك التايم مارك اللي كيكونوا بحال هكا just و already وهذوك كيجيو بين الاوكسولوري، يعني has ولا have والفعل كيجيو في الوسط ديالهم. has just published. اوكي ندوزو نشوفوا الجمله الخامسه. My classmates and I are working on a school project. يعني انا والاصدقاء ديالي اللي كيقراو معايا الزملاء في القسم كنا كنخدموا على واحد المشروع ديال المدرسه بروجيكت. اوكي so far ها واحد التايم مارك هنايا so far واللي هو ديال present perfect. so far we have finished the first part، يعني حتى الآن سالينا الجزء الأول في هذا البروجيكت. إذا so far غادي نديرو معاها ال present perfect. so far we have finished. So far we have finished the first part. سالينا الجزء الأول. By the end of this term هذا تايم مارك آخر عاوتاني، وعندنا by ويعني في وقت الفيوتشر اللي غادي يتكمل قبل منه الحدث اللي هو التيرم. التيرم هو يعني بحال قلتي السيمستر، يعني العام الأول. أوكي هذه الدورة الأولى. By the end of this term يعني في by the end of this term يعني هي في أفق نهاية العام الأول. We complete the whole project. غادي نكونوا كملنا البروجي كامل، المشروع كامل. هنايا عندنا باي غادي نستخدموا الفيوتشر بيرفكت. غادي تولي لنا will have completed. ما عنديش فين نكتب، المهم will have completed. اوكي ندوزو نشوفوا المثال السادس. عندنا the Gnawa festival take place
in الساورة every day. قال لك يعني قناوة فيستيفال، حفل ديال قناوة فيستيفال كياخذ المكان ديالو في الصاورة كل عام. يعني كل عام كيتعاود هاد قناوة فيستيفال، يعني شي حاجة اللي كتكرر كل عام repeated action. وعندنا هنايا تايم مارك اللي هو every day. إذا هنايا شنو كنستعملو مع every day؟ كما قلت لكم present simple. إذا هنايا غادي تكون عندنا قناوة فيستيفال takes. صافي؟ قناوة فيستيفال takes. ندوزو نشوفو المثال السابع. عندنا سليمة graduate from university 4 years ago but she not وعندنا find a job yet. إذا عندنا أول حدث يعني أول جملة هي سليمة graduated from university for 4 years. عندنا هذه time mark ديال present ديال past simple عفوا، لحقاش عندنا ago وقبل منها زمان 4 years يعني 4 سنين قبل. إذا هنايا غادي نديرو past simple، غادي نجيو هذا الفعل هذا بلا ما نمسحو صافي، غادي نزيدو غير الايدي لحقاش regular verb نزيدو هنا دي باش نكتب ليا تستيلو الحمار صافي. graduated صافي. غادي نقولو سليمة graduated from university 4 years ago، يعني سليمة خدات يعني نجحت في تخرجت في الاخر ولا نجحت في اليونيفرسيتي في الجامعة 4 سنين قبل. اوكي. but she not fine. graduate هو يعني تخرج يعني شد الاجازه ديالها. but she not find a job yet. ومازال ما لقات الخدمه، ولكن مازال ما لقات الخدمه بعد. وعندنا هنايا واحد التايم مارك اللي هو yet. yet كنستخدمو معاه البريزنت بيرفكت. وهنايا عندنا not وعندنا الهاف، كيعطيوك not والهاف خصك دير نيجاتيف فورم. اوكي. غادي تولي لنا but she hasn't found. but she hasn't راه هي الشورت فورم ديال has not found a job yet. والpast participle ديال الفيرب find هو found. اوكي. عندنا 8 in a press conference the president of الأمال association said. يعني في واحد المؤتمر صحفي الرئيس ديال الامال اسوسيشن يعني الجمعيه ديال الامال قال last October. هذا تايم مارك last October. ديما ملي تبقاو تلقاو التايم ماركس بقاو تسطروا عليهم باش تبقاو تلقاوهم دغيا. last October we start a project to fight illiteracy. نفس الجمله وعندنا last October يعني اكتوبر اللي فات. اذا هنا غادي يكون عندنا الباست سيمبل تاع الفعل ما غاديش نمشيو غادي نزيدو غير ايدي لحقاش ريغولار فيربس باش ما نضيعوش الوقت. غادي يكون started. last October we started a project to fight illiteracy يعني اكتوبر اللي داز بدينا واحد المشروع باش نحاربوا الاميه illiteracy. we work with the Ministry of Education on the same project since then. ها واحد time mark since then. هنا كتسال الجملة. since مع من كنستخدموها مع ال present perfect. صافي؟ إذا هنا غادي يكون عندنا هذا الفيرب هذا مصرف في ال present perfect. عندنا we have worked. هنا بالنسبة ل we have worked ممكن تستخدم حتى ال present perfect continuous. we have been working. بحال هكا غنوريكم. we have
been working كدير الاي ممكن تستخدم حتى هذه we have been working. غير الفرق بيناتهم ملي كتستخدم have worked يعني كيكون عندك كتركز على العمل. من كتكون كدير هاد we have been working كنكونوا كنركزوا على الاستمراريه ديال داك العمل على داك البروجي يعني مازال مستمر فهمتي مازال كيخدموا فيه مازال مستمر. اوكي هذا هو لحقاش هنا البريزنت كونتينيوس كنخدموه باش كنهضروا على الاستمراريه ديال شي حاجه. اوكي هذا هو الفرق يعني ما كاينش شي فرق هذاك راه بجوجهم صحاح. نزيدو نكملوا I guess هي كنعتقد او لك اخمن اعتقد etc. So I guess by the end of this I guess by the year 2016 يعني اعتقد او لا اخمن او لا اظن في افق عام 2016 اش غادي يديروا عام 2016 وهنا فاصله ماشي نقطه we achieve our goals. غادي نكونوا شنو ملي غادي يقرب يخرج داك 2016 في الافق ديالو غادي نكونوا حققنا الاهداف ديالنا. اذا هنايا عندنا باي وعندنا داك التايم اللي غادي يكون في الفيوتشر اللي هو 2016. اذا غادي نستعملوا دايركت future perfect غادي يولي لنا will have achieved. verb past participle ديال achieve هو achieved. اوكي achieved. ندوزو نشوفوا اخر مثال. هذا هو الشكل ديال التمارين الاولى. هذا هو اللي كيعطيوك القوسين. كاين واحد التمرين اخر هو هذا جبت لكم هذا المثال هذا باش تفهموا به يعني باش تعرفوا الطريقه اللي كيعطيو بها المثالات الاخرى. كيعطيوك الجمله وكيخليو لك الفراغ فين غدير وكيعطيوك حتى الجواب اللي تحت كيعطيوك 3 ديال الاختيارات انت غتختار منهم اش من جواب صحيح وغتحطو في داك الفراغ. اوكي غنشوفوا هاد الطريقه اللي كنجاوبوا بها على هذا التمرين. عندنا سعود هو المثال الاخير. by the end of June most students عندنا فراغ their final exams يعني في افق هذا بعدا تايم مارك ها هو وعندنا باي في افق نهايه يونيو. في افق نهايه يونيو قال لك معظم التلاميذ اش غادي يديروا غادي ياخذوا their exams غادي يدوزوا their exams يعني غادي يدوزوا عندنا هنا have taken are taken will have taken يعني غادي يدوزوا take يعني غادي تدوز. عندنا هنايا تايم مارك اللي كيعود لنا على الفيوتشر بيرفكت كما كنقول لكم ديما باي و بلس تايم كنديروا الفيوتشر بيرفكت. اذا هنايا الا جينا درنا هذه غادي تكون غلط. هذا البريزنت بيرفكت هذا مصرف في البريزنت بيرفكت. الا درنا ار تيكن بريزنت كونتينيوس غلط. اذا الاختيار ديالنا هو هذا will have taken. اوكي اذا هذا will have taken غادي تجيبها لهنايا غادي تحطها هنايا غادي تكتب هنايا will have taken. وبهكا كنكونوا جاوبنا على التمرين وخدمنا الدرس كامل. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش تدعمونا بلايك الى عجبكم الفيديو وما تنساوش تنشروا القناه مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما من الدرس. شكرا على المشاهده وكنتمنى لكم النجاح في الامتحان الوطني. بلا ما تدهشوا راه غادي يكون كلشي ساهل. بلا ما تدهشوا راه الامتحان الوطني غادي يكون ساهل. بلا ما تدهش بلا والو. راجع دروسك ضمن الدروس ديالك يعني احفظ مزيان وراجع وراه ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. اذا استودعكم الله. باي باي. see you next time.